المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى تكونوا بخير وصحتكم مزيانه. اليوم غندير لكم بينيه اللي كيعجب الكبار والصغار مقادير ساهلين وبساط. المهم غنمشيو للمقادير. عندنا هنايا جوج زلافات ديال الدقيق، انا ديجا درتهم في القصريه هما على هذا القياس، يعني ما كبيره ما صغيره. عندنا هنايا بيضه وحده، عندنا 3 المعالق ديال سنيده يكونوا كبار ماشي صغار، خميره حمراء، كاس ديال الحليب يكون دافي على قياس العنبه، وعندنا هنايا معلقه ديال الخميره حبيبات، ملح حتى هو نديرو غير معلقه صغيره، وهنايا الماء درت انا على هذا القياس هو الماء. صافي البنات، هادو هما المقادير، ودابا نمشيو للطريقه ديال التحضير. وها حنا البنات بعد ما درت الدقيق في الكسريه، المهم اناء ولا كسريه على حسب نتوما فاش تحكموا تخلطوا. هنديرو هنايا هاد سنيده 3 المعالق كلها، و بيضه، عندنا هنايا معلقه ديال الخميره هكا، الملح صافي البنات. نبداو كنخلطو، نديرو حليب حتى هو يكون دافي، يعني ما سخون ولا بارد. صافي وندير 3 المعالق ديال الزيت يكونوا كبار، هكا زيت لي سيور. صافي البنات، وغنبداو كنخلطو، حتى يتجمع لنا الخليط صافي بحال هكا. المهم البنات، من بعد ما غنخلط هادشي وغنرجع عندكم باش تكون لي عجينه، يعني ما تقصحوها ما تجريوها، واش بقاو كتزيدوا الماء على حسب الخليط ديالكم، يعني واش يبقى قاصح ولا جاري. ودابا البنات من بعد ما يعني عجنتها، هي البنات عرفتي هاد الكوع مزيان تمعكوها. المهم هكا غنقسموها على جوج، يعني ما تكون لا قاصحه لا جاريه. المهم نقسموها على جوج صافي، وهنكحزو الكسريه هنايا باش ندلكو. صافي ندردرو شويه ديال الدقيق، وهذا نحاولوا ندير ليه بحال هكا المدلك باش ما يتلصقناش فيه العجينه. صافي نبقاو كندلكو. شوفوا البنات هاي صافي نبقاو كندلكو بحال هكا حتى تسرح لينا العجينه. المهم انا من بعد ما ندير هادي وندير الاخرى ونعاود نرجع معكم. دابا البنات من بعد ما سرحت العجينه ديالي بالمدلك، ها هي البنات كي كتكون، يعني ما رقيقه ما غليظه، يعني غير بين وبين. صافي دابا البنات غناخدو طوابع، هاد الطابع كبير وشي علاقه صغيره ولا شي حاجه. صافي غنبقاو نديرو بحال هكا، وهادي صافي البنات بحال هكا. ندوزو الاخرين. مازال انا غنطلق الاخرى باش ندير كويرات، مازال ما طلقت ديك العجينه الاخرى باش نسرحها. وصافي البنات نحيدو هاد العجينه وندوزو الاخرى. دابا ما كملنا من الطابع الكبير طوب،
وندوزو للطبق الصغير. داو كنديرو هنايا في الوسط، حاولوا البنات تجيبوه في الوسط بحال هكا. صافي. وفاش هنكملو ندوزو لبقية العجين بحال هكا. صافي. ودابا من بعد ما نكمل العجينه ديالنا كامله ونرجع معكم. ودابا البنات من بعد ما حيد ديك الدواره الوسطانيه هكا، هنخليوهم في واحد هذا صينيه ولا بلاطو هنايا هكا، وهنديرو شي زيف، نديرو شويه ديال الدقيق ونحطوه فيه. المهم دابا البنات هنستمر بحال هاد الطريقه حتى نكمل كاع العجينه اللي عندي ونرجع معكم. وفاش تخليوها تخمر مده ساعه بحال هكاك وصافي. ودابا البنات من بعد ما خمر لينا هاد البيني ديالنا، شوف كيما كتشوفوا راه تنفخ لينا وصافي. دابا راه حطيت الزيت كتسخن لا سخونات. دابا غنمشيو نحطو فيه هذا التقلايله. اجيو شوفوا معايا كيما شفتوا البنات. دابا هي سخنات ليا الزيت وغنبدا كنحيدهم بحال هكا البنات. صافي بنقلب هاد الاخرين. صافي بحال هكا. ومن بعد البنات ما هي طيب ليا غنوريكم الشكل ديالو النهائي. ودابا البنات من بعد ما حيدت لي بيني ديالي من فوق البوطه غندير لهم لا ديكوراسيون بغيت نشاركها معكم. انا دابا بديت في هادو كنديرهم هما كيجيو بسنيده وكنزيد عليهم حتى فانيا اللي باش كتزيد ديك النكهه الفاني كتجي زوينه بحال هكا. صافي كنبداو كنديرو هكا. هما البنات تجي صراحه زوينه وصافي. باش بلا ما نطول عليكم الفيديو هنمشي ندير شوكولات فوق البوطه حتى يذوب ليا باش نجيو نصايبو الاخرين بالشوكولا. ودابا البنات من بعد هذا من بعد ما ذوبنا الشوكولات وهذا درت هادو، درت شحال من شكل. المهم عندي هادو درت شوكولات وفيرنيسي، هذا الشكل الاول. الثاني خططو ودرت معاه الشوكولا مع الطونيك. والشكل هذا راه شفتوه معايا يعني في قبيله فاش وريتكم ديال سنيده. والاخر هذا بوحدو مخطط شوكولا. ودابا غندير وحدين بالكونفيتير هنايا. وغنديرو فيه فيرنيسي بحال هكا. بحال هكا البنات كيجي زوين. هاهو ونشدو شي وحده عاوتاني ونديرو فيها هكا. صراحه كيجيو زويونين. راني درتها ونديرو فيه داك الطونيك اللي بقى لينا هنايا. ها هي البنات تي زويونه. وصافي البنات هنوريكم دابا الشكل النهائي وهما في الطبسيل. صراحه راه كيجي زوين بزاف. وبقاو معايا هانتوما تشوفوا. ودابا البنات وصلنا اخر الفيديو اللي ها هو الشكل النهائي ديال هادو. غنخلي لكم التصويره ديالهم حتى تدخلوا تشوفوهم. ودابا غنحل لكم شي وحده شوفوا كي كتجي من الداخل. يعني زوينه ورطيطبه
صراحه كتستحق التجربه. والبنات كنتمنى يعجبكم لا فيديو، وما تنساوش البنات ديروا لنا سبسكرايب ولايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. واللي اول مره كيشوف القناه متنساوش يديروا سبسكرايب. وكما شفتوا البنات البيني ديالنا كيجا زوين وكيجي خفيف. وحتى هذه اللي حليت لكم الا بغيتو تجيكم بحال كيما درت، ديروا داكشي كله اللي درت، يعني المكونات كاملين والطريقه وهذا. وصافي البنات. وبالنسبه لا ديكوراسيون على حسب نتوما شنو بغيتو، انا داكشي متوفر عندي في الدار هو اللي درت. يعني نتوما الا كانت عندكم شي حاجه اخرى، يعني على حسب الذوق ديالكم نتوما اللي بغيتو. وصافي. غنخليكم باش ندير البوتي ديالي. باي باي ليكم.